صار ساعتين وما برضع، بحس انه في شي ناقصني، بحس انه النار شعلة جواتي ما عم بقدر طفيها، ما بتنطفي، لازم الدكتور بتاعته تفهمني. جوزها بينشل ولا بيمرض. حياة مثل حجر الطاحون ما بترحم، يا بتكون انت اللي عم تدور الطاحون يا بتكون قاعد بقلب الحجر وعم تنطح.